هما ضحية في هاد الفراق. ديما ندوسو بلا سبة، كل واحد في راسو لعبة، واللي خاف يروح يتخبى، انا ما نخرج تسكرة. هاي الصفراء وهام الحمورة، صفرة تربح صفرة تربح صفرة تربح. شحال تميزي؟ هيا لي ميزي، هيا شكون اللي قال؟ هيا شوف انا الميزي 5 5 تربحي ال double كي 10، وانت ماني وين؟ واش تقولي؟ هاي هذا نتبع انا تاعي. الصبر نشوفوا. حمراء خسرتو، صفرة هاي لك صفرة خسرتو. هيا تزيدو partie واحدة أخرى. Oui نزيدو. هيا مزية، هاي لك صفرة وهم لك الحمارة، صفرة تربح والحمارة تخسر. هيا صفرة تربح، هيا صفرة تربح، هيا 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 هيا. واش قلتي؟ مازال تدي ال double. أنا الميزي هنا. شحال؟ 4 ديتي 8. راكي sûre. تبعيهم ما تندميش. إيه نحطهم هنا. راكي sûre. Sûre. خسرتي. هاي لك صفرة. راكم متفاهمين على راسي، ريشتوني ما خليتوليش même pas وحده تاع الزلاميت. ماني لا ما عندك زلاميت انا ندعمك. يا دار شحال demander لي؟ ماني انا ما ن demander لكش حاجة فوق طاقتك. وعلى بالنا بلي عندك طاقة. حبيتو تورتولي وانا حيه. بعيد الشر ماني نستناوك حتى تموتي. باش نورتك ونقدر. ايه نتوما من التلاق تاع ماليكم تبدلتو بزاف. ها زمان كنتو كي تشوفوني تفرحوا وتبوسوني، زيتي gentille معايا. ها وانت يا ريما surtout انتي كنت كي نجي تقابليني بهذيك la pancarte مرحبا بيكي. السلام عليكم. بابا عمري ça va بنتي؟ بابا كش ما جبت لي معاك؟ Bien sûr العزيزة تاعي، هاكي جبت لك الشاك تاع الشهرية تاعي. بابا نقدر نشري بيهم حوايج جدد و les bijoux. هذا واش غيدير يماك؟ Yes. ماما نحيتي لي كاع الدراهم، ما فقتلكش كاع كيف ديتيهم. يا بنتي انا عشرة كبيرة مانيش فاهم كيفاش تدي فيهم، حبيتي تفيقي انتيا. العربي جبت معاك الحليب. نسيت. بنتي حبيبتي شكي دايرة؟ بابا كيف يكتبوا مرحبا؟ مرحبا مرحبا بن بن كيما البن. هاي مالا راني غلطه، الباء والنون. ضحك. شوفي ماما كيما فهمتكم قبيل الالف هذا نديروا فيه زوج فتحات. انا بالي يعني تيستي في الطفلة ما نهضروش ولا كيفاش؟ أو مرحبا بك. لا لا بنتي غلطه. مرحبا بك بك، هذه الفتحة تجي فوق بك انايا. لا بابا الورقة ماشي ليك، للجده. جده دايري لها كارطه فيها مرحبا بك ومانيش عارف الا تجي منا لمارس. معليش العربي رانا في ال mois de mars. حتى هذه نسيتها. يا ربي يا ربي بتكون ماني. يلا يا ربي ان شاء الله يكون ليك قطع الماء، ليك قطع électricité، ليك قطع الغاز، ليك قطع السرة، ما تكونش مانا. مرحبا بك يما، مرحبا بك. الله يسلمك يا بنتي، الله يسلمك. توحشتك يا يما، توحشتك والله. كيف كيف غير توحشتكم وتونست وقتاش نلحق. بابا شوف الفاليزه تاع ماني شحال كبيرة. على حساب الشوفه مانك ديطاش هوا عندنا لا ديال جات ترحل ما جات تشوفها. على حساب الشوفه شحال يفرح راجلك يشوف ليه. ماني كش ما جبتي لي كادوات؟ لا بصح راني خلصت 120 مليون الكريه تاع الحانوت، نشري بنتي واش تحب. Oui سيفتي العزيزة مرحبا بك مرحبا بك. إنا البو la grippe كش ما كاين بيناتنا حنا ميكروب. ماني شوفي واش رصفت لك. يما يحبك العربي ديما يسقسي عليك. ماني ما عندك، انا اللي رسمتها لك وكتبت لك درت لك مرحبا بيكي. ايه انا على بالي خاطر هو كي يكتب يعمرها ب les fautes. يما جوزي جوزي جوزي. العربي انا راح نقضي، رد بالك على الولاد. وشنو حبيتك ت rendre لي service؟ هاي حمادي اليوم الجمعة اللي ما تقوليش راح نقي jardin. لا حبيتك تكون gentil مع يما، هذا ما كان. انا راح نقي jardin. استنى ما جاوبها les analyses ال moral راهو هابط، وحبيتك تكون كيما نسب تاع الصح، هذا ما كان. ايوا انا واش نربح؟ ندير لك بوراك وكبده بشرب. بصح باللحم. باللحم وحار كيما تحبوا. واش راك دير؟ انا نحي في les punaises درتهم surprise ليماك. شحال مليح هذا ال fauteuil يريح. واش راك تشوف؟ émission على ال football. ايه ال football معليش نبدل. ليه ما مدي ال télécommande. هاكي télécommande. ميرسي. ايه شوف هاد l'émission هادي هايلة، يربحوا واحد الكادوات يوصلوا حتى يربحوا طونوبيل. علاش ما تلعبش انت؟ انا بالي بلي ما نربحش، ما عنديش الزهر. ايه هذا هو المسلسل اللي كنت نستنى فيه، اللي نتبع فيه. تعرف هذا واحد لصق لهم في وسط الفاميليا كي القراده، وصلهم الدم تاعهم، ما تقدرش t'imaginer كيفاش. نقدر n'imaginer. عربي عجبك المسلسل؟ شوف انا وياك نقدروا نتفاهموا. قالت لي بنتي زهرة، قالت لي ما يحبش عليك ويحبك وكلش، غير زعما يلعبها. نحبك غير لعبها. اما نحكي لي راك تبين لي مغموم، هذيك ش وحده وساكن لك في مخك وفي قلبك. ما نصحكش تقولك لا باللحم لا بالحار. بنتي شاكي ديري؟ بابا تروندي لي service. شوفي روندي لي كاع les services، ما تروندينيش بك للصالون. هاد التمرين ما عرفتوش. حسابات؟ اه. في الحسابات انا fort، خدمتي ولا تشوفي. ولا تشوفي. صح شوف راح نفهمك. زعما انت كنتي تبيع الخضرة وانا نجي نشري عليك، انا واش راح ندير؟ نجيب قفة وندوموندي عليك، في الاول تعطيني كيلو شلاضه 8000 للكيلو، زايد 2 كيلو زروديه 5000 للكيلو، زايد 3 كيلو بطاطا 6000 للكيلو. بصح هادو السومات قدام هادو. ايه كتاب قديم. شحال لازم نخلصك؟ قلت لك شحال لازم نخلصك، راح تغرسيهم ولا؟ هذا تقلقت شريكي، درت لك كريدي غدوه وخلصني. با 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 على بنتي forte مرضية، ما حبيتش تخلص على باباها. ايا خلينا من القراية، خلينا بزاف. شوفي بنتي روحي للصالون، ماني كي قاعدة تما تشوف المسلسل تاعها، رفدي télécommande وبدلي la chaîne ديري ميكي تاعك. بصح انا مانيش حابة نشوف ميكي. si si راكي حابة، راكي حابة. انا حابة نطلع la chambre تاعي نلعب شوية ب les jouets. Bon ويكونوا حابسين كيلو سلاطه ب 8000 فرانك زائد 2 كيلو زروديه. مامي اني جاية نشوف ميكي. علاش راكي تبدلي لي في la chaîne؟ وعلاش؟ انا نتبع في هذا المسلسل. Yes. او خلاص الفيلم تاعي. طفرت انا كاع خلاص المسلسل ديالي. ماني عندي سر نقولهولك، زعما لو كان نقولهولك تشري لي تليفون، صحاباتي كاع عندهم تليفونات غير انا اللي ما عنديش. وكان يهمني هذا السر نشري لعزيزتي التليفون. لا لا يهمك يهمك. بابا هو اللي قال لي روحي عند مانك في الصالون نحي لها ال télécommande وشوفي الميكي تاعك باش ما تشوفيش المسلسل. شوفي هذاك باباك ال bandit، لو كان ماشي نخاف من ربي نروح نسرق له les chèques ونبدا نسيني les chèques sans provision غير نباصيه. تقولي ليش تعرفي تسيني كيما بابا؟ Bien sûr نعرف. يما لا استناي ما تبوجيش. سيني هنا. حليمة نحي يدك، انا نحب نعرف شحال سيني. معليش نفكرك، بابا هو اللي يسيني ماشي انتيا. معليش نحي يدك، نحب نشوف انا باش نسيني. نحي 0 على 10. سكتي. كي حابة تبرحي علينا للناس. سليمة كيفاش؟ السمانه اللي فاتت جبتي 10 على 10 وهذه المرة جبتي 0 على 10. انا بصح ماشي la faute تاعي، la faute تاع شيختي بدلت لحبيبتي سوسو بلاصة. شوفي انايا نسينيلك بصح نديرو 10 دقائق تمارين باش نطلعوا ال niveau. كيفاش ماني niveau بيتكركر وانت كي جاية باش تطلعيه لنا في 10 دقائق؟ خلاص انا راح نسيني. ها عجبتك la signature تاع باباك؟ هيا جيبي لي داك الكراس تاع التمارين هكذا، تمارين تاع الاعراب. انا ملكة الجمال اتنزه في الجبال. اي زمن هذه الجملة؟ الماضي. لا لا خمي مليح. انا ملكة الجمال اتنزه في الجبال، اي زمان؟ ايه في الماضي ماني. لا لا في الحاضر. من نيتك ماني، شفتي روحك في المراية؟ شوفي الا بقيتي هكذا ما تقادرينيش نروح نقول كم الناس جبتي zéro. شكون هذا اللي جاب zéro؟ بابا ماني سينات كيما انت في الكراس تاعي. شوفي ماني، تقول نظرية ما زرع حسد والزرع ينبت. ايه bien sûr، تغرس البطاطا تنبت البطاطا. ايه ماني عندك الحق. شوفي منا الفوق نولو معاك gentille même انتي تهلاي فينا. اي ماني ولدو من دي منا نديروه غير دراهم oubliez service نروندولك. واش حبيتي؟ في نطاق الاستطاعة. انت اللي قلت مقبلات اللي يزرع ينبت. شحال درت؟ شوخي ربا شكون طفى راسو ديال؟ شوخي ربا شحال راسو ديال؟